هلو ايفري ون، اليوم نعمل مبروشه. الكراست كتير بتقرقش والمربى بيدوب بتمكن، فخلينا نبلش. اول شي بندخل ببول 3 اكواب او 390 جرام طحين، نص ملعقه صغيره ملح، وملعقه صغيره بيكنج باودر، وبننخلهم كتير منيح. وهلا بنخلطهم كتير منيح. وهلا بغير بول بنحط كوب او 226 جرام زبده طريه على حراره الغرفه، ومنزيد عليهم 3 ارباع كوب او 150 جرام سكر، وبنخلطهم كتير منيح بهاند ميكسر او بستاند ميكسر لحتى يصيروا كويني. وبنمسح البول بسباتيول كتير منيح. وهلأ بنبرش حامضة فوقهم، ومنزيد كمان ملعقة صغيرة فانيلا شوجر أو فانيلا اكسترا، وبنخلطهم كتير منيح. وهلأ منزيد بيضتين، بس بنخلط كتير منيح كل ما نزيد وحدة. وأول ميكسر لحتى تشيله كل الخلطة منه. وهلأ بنمسح البول بسباتيول كتير منيح، ومنزيد نص المكونات الجافة على الخلطة، بس ما ضروري تكونوا محددين، وبنخلطهم كتير منيح بسباتيول. وهلأ منزيد الباقي من المكونات الجافة وبنخلطهم كتير منيح بإيدينا، وبنلبس كفوف لحتى ما تلزق العجينة، وبنعجنهم لحتى تتكون عجينة كتير منيحة وملزقة على بعضها. وهلأ منكورها ومنحطها بالبول، ومنقص ربع العجينة، ومنخدها ومنحطها ببول، ومنزيد عليها ملعقة كبيرة طحين ومنعجنها كتير منيح، ومنحطها على بلاستيك راب ومنعمل شكلها ريكتانجل، ولازم يكون حجمه متوسط، وغطوا العجينة كتير منيح بالبلاستيك راب. ومنطبس العجينة كتير منيح مثل ما شايفين، ومنقلبها ونحطها على صحن. وهلأ منحطها بالتلاجة لمدة ربع ساعة. وهلأ منشيلها من التلاجة ومنقلبها، وبيرجع منحطها بالتلاجة لمدة 15 دقيقة. وهلأ منجيب مول ريكتانجل حجمه 23 ب 33 سنتيمتر، وبنمرغه بالزبدة، ومرغه الميلات كمان. وهلأ منرش طحين عليهم، وبنضرب المول لحتى يجي الطحين على كل المول، ومنشيل الطحين الزايد. وهلأ منحط العجينة اللي ما حطيناها بالتلاجة ومنوزعها بالتساوي على كل المول. وهلأ منجيب كوب وربع أو 370 جرام مربى المشمش، وبنخلطه كتير منيح لحتى يصير أهين نمرغه. ومنجيب الملعقة ونوزع المربى بالتساوي على كل العجينة، ومنمرغهم كتير منيح بالتساوي. وهلأ منجيب العجينة اللي كانت بالتلاجة ومنشيل البلاستيك راب عنها، ومنقشفها بالنص ومنسكر شقفتين على بعضهم مثل ما شايفين. وهلأ منجيب المبرشة ومنبرش العجينة مش بالمطرح الصغير، بالمطرح الكبير مثل ما شايفين، ومنبرشهم فوق المربى، ومنوزعهم بالتساوي مثل ما شايفين. وهلأ منحطها بفرن حامي على 180 درجة مئوية لمدة 30 دقيقة، أو لحديت ما تستوي الكراست وتحمر من فوق. وانتو بتعرفوا كيف تتعاملوا مع فرنكم لأنه كل فرن شي. وبنترك المبروش تسقع بالمول لمدة 10 دقايق، برجع منحطها على واير راك وبنتركها تسقع على الآخر. وهلأ منحطها على بليت ومنقصها بالشكل وبالحجم اللي بدنا اياه. انا هون قصيتها لقطع كبار، بس رجعت قصيتها لقطع صغار اوف كاميرا، فانتو اعملوا اللي بدكن اياه. وصحتين. الكراست كتير بتقرقش والمربى بتدوب بتمكن، بنصحكن جربوا هالريسبي كتير طيبة. اذا حبيتوا هالريسبي ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس، ونشوفكم المرة الجاية. باي.